السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبتكم البازار بيطا البنات، اللي جاي في سيدي بالعباس. شوفوا هادو الديول البنات يديروا 7500، وكاين تانيك هادو الديول 3 20 mille، هادو تاع مسلوقة. جيت نوري لكم هكا الاسعار شحال راهم، واش كاين تانيك في المحل تاع بيطا، واش راهو حاط ravitaillement. هادوما البنات طاكوس هدايا يدير 22000، وكاين تانيك هذا الموديل يدير 25000. البنات اللي اول مرة تزور قناتي نقول لك اختي ديري abonner وفعلي الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد. البنات دعموني هكذايا باش انا تانيك ديما نحط لكم الجديد. شوفوا هذا الخل، يدير زوج ب5000. البنات روحوا البنات مع الصباح هكايا تلقاو البازار شوية فارغ، تشرو à l'aise ماشي كيما مع العشية. وكاين هاد الخل، تغسلوا به الخضرة، تغسلوا به الفريجيدار، هذا يدير 20000 هكذا القاروره. وكاين تانيك هكذايا، هدايا يدير 25000. البنات الاسعار نحط لكم اللي قدرت نحطها لكم، كيما تعرفوا البازار، هدايا ماشي دايما يعطوكم الاسعار. كيما هاد الخل، 8000 البنات. كيما هكذايا هاد العجائن يديروا 26000. وكاين هكذا كيما قلت لكم، الاسعار ما راهمش حاطين في كامل المواد. هكذايا 3 ب17000 خياتي. هذا الطون تاع الطوماط، ما لقيتش الطون تاع الزيت لو كان حطيته لكم البنات. هذاك الطون يدير 16000، وهدايا يدير 25000 هكذا كيلو. هذا العدس البنات هكذا تاع الباكيات، وهكذا تاع رطل يدير 15000. وكاين هنايا هاد اللوبيا الحمراء هادي دير، الرطل 24000 خياتي. وهذا الحمص يدير الحميصة دير 45000 للكيلو، وهاد الفرينة دير 6000، وتاع البركة دير 7500. هذا ال flan لقيتو، 5 ب20000 البنات، ام حاطينو promotion اللي تحب تروح تشري تخبي رمضان. وكاين هذا الفخوماج هذا 28000 هكذا فيها 24 حبة. كاين تانيك هذا الشوكولا تاع الأطفال، الصغيرة دير 25000 والكبيرة دير 53000. قولونا الأسعار نتوما شحال في الولاية اللي راكو تشوفوا فيا خياتي. هاد chocolat à tartiner دير 30000 هادي الصغيرة. البنات اللي اول مرة تزور قناتي نقول لك اختي خلي لي abonner وفعلي الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد. وهاد شوكولا دير 17000. البخي تاع المعجون عجبني البنات، راهو برا يدير، كاين حتى ل 18000، هو راهو حاطو 14000 خياتي. وهاد الماء الزهر يدير 10000 للقرعة، برا هكذا كيدير 12000 خياتي. هادوما هكذا 3 ب 15000، 3 ب15000 البنات. قولوا لي الاسعار نتوما كيفاش عندكم، الى كيف كيف ولا مختلفة. وهذا ال light، هذا المحلبي البنات هدايا تاع صحاب الريجيم يدير 10000. وهذا الفخوماج، كل واحد والسعر تاعو، كيما هذا الصغير 15000، وهذا 23000. هذا البنات، 56000 هكا البواطة. وكاين هذا 20000. اللي لقيت السعر تاعو حطيته لكم، اللي ما لقيتش سمحوا لي خياتي. كيما هذا يدير 65000، وهدايا 25000. تاع الموتزاريلا اللي يدير 65000 البنات. كاين هكذا تانيك. وكاين الياغورت البنات هذا تاع القرعة يدير 11000. كاين هاد الكاطو تانيك 10,000 هكا ال paquet، وكاين هكذايا 3. كاين هاد الكوكيز تانيك تاع بيمو يجي بزاف بنين. وكاين هكا فروماج هدايا 13,000. كاين هاد الهريسه الكبيرة هادي تاع عمور، وكاين الصغيرة. وهاد الطوماطيش الكبيرة هكذايا 22,000 هادي في الكيلو. وكاين هادي 12,000 هادي تاع السيم في الصغيرة، وكاين حتى في الكبيرة البنات. كاين هادي في الكبيرة تاع السيم 24,000. كاين هادي 13,000. وكاين هادي نور تانيك دير 15,000. كاين هادي تاع عمور البنات دير 17,000. ولقيت لكم الفرماج تاع هشام كوك البنات راهو عند بازار بيطا. شوفوا هكذا كيلو زيادة البنات. يدير البنات على ما اعتقد 65,000. هذاك البنات 65,000 الفرماج تاع هشام كوك. كاين هكذا تاني كام حاطينهم كيما راكو تشوفوا promotion. هاد الفرماج هذا فرماج مع المايونيز البنات، هدايا ودايرو 43,000. هكا فرماج لي طالع و râpé مع المايونيز. وهدايا تاني راهو دايرو 45,000. وهذا راهو دايرو فروماج هكايا 20,000 البنات. ما على باليش البنات لا شباب ولا لا، اللي سياتو تحطوا لي في التعليقات. وهاد الكيتشوب تاني راهي رخيصة عنده 12,000 البنات هكذا قرعه. هاد الصلصه تاع المايونيز بزاف بنينه البنات، هذه هي قرعه الكبيرة 25,000. ننصحكم تشروها البنات، هذيك الصلصه بزاف شابه. وكاين هكذا 16,000 تاع النور. شكون اللي جربت منتجات نور تخلي لنا في التعليقات هكذا باش نستفادوا كامل خياتي. هذه صلصه الشواء تاني راهي كاينه عنده كامل المنتوجات تاع النور كيما راكو تشوفوا خياتي. عنده تانيك هذا الفروماج، عنده بزاف الانواع تاع الفرماج. عنده هاد القهوة البنات هكذا بيدونه كيلو 90، 5 كيلو البنات تاع القهوة 450. كاين تانيك هادوما تاع لايف، كاين هادو 25,000. ان شاء الله خياتي الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى ملتقى ان شاء الله.